Coucou البنات، كما كتشوفوا شاركت معاكم البارح الحسانه ديال مريم، واليوم خرجت خديت هذيك البركة ديال تيك توك ديال الهدايات. كنشكر الدريات اللي كيتفاعلوا معايا، وكنشكركم حتى نتوما. كنشكر الناس اللي متابعيني في التيك توك واللي متابعيني حتى في القناة ديالي. كنشكر الناس اللي تابونات جداد، وكنشكر حتى القدام حقاش بالقدام جاو جداد. كنموت عليكم خوتي المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. عايشه مالك ديما معاكم. كنتسنى منكم الدعم وتفاعلوا ليا مع القناة باش تطلع ونخدم على وليداتي ونولي نتخلص وتشوفوني في ما احسن الاحوال. وهاد الهضرة ديما كنقولها لكم اخوتي. المهم انا كنموت عليكم، كنشكركم على دوك الكومونتيرات اللي كيفرحوني اللي خطيكم. كما كتعرفوا الحسانه اللي درت على قد الحال، ما درت السبوع حقاش ما عنديش باش نديرو، ما نكلفش على راسي، ما درتوش داكشي اللي قديت عليه درتو. جبت حليوه، جبت حليوات، جبت داكشي اللي قديت عليه، اللي على قد فلوسي درتو. وحسنت لبنتي، خدمت الموسيقى، فرحت مع وليداتي، فرحت مع راجلي وواحد الدريه اللي هي صاحبه بنتي. المهم ضحكنا الاجواء بيناتنا، وهادشي كامل بالفضل ديالكم اخوتي، وكنموت عليكم. جيت نقول لدوك الناس اللي كيقولوا لي عايشه سيري خدمي عايشه، انا راه ما كرهتش نخدم، ولكن راه ما غيقبلونيش في الخدمة حقاش مدوزه الحبس، كيطالبوا حسن السيرة والسلوك، راكم عارفين ما غاداش نخدم. وثاني حاجة هي الدريه باقا صغيرة، عندي التربية، واخا نبغي نمشي نخدم ما كاينش اللي غيحدا ليا، ما كاين لا امي لا اختي، راكم عارفين ما عندي حتى شي واحد الحنين الله يرحم سوى الله سبحانه وتعالى وانتوما وليداتي. هادشي اللي كاين. وبالنسبة عاوتاني واحد الناس اللي شافوني في شوف تيفي وبداو كيقولوا مقاده الحجبان، اويلي هي دايرة مقاده الضفار والحجبان. اش من ضفار اختي؟ انا ما مقاده حتى شي ضفار. الا كنتي شي فيديو في تيك توك ومركبه الضفار، هادوك الضفار غير ديال 5 دراهم. واحد الدريه جات قالت لي حيدي الاكتئاب فاش يلا ولدت، يلا كنت نافسه يلا ولدت. جات واحد الدريه صوبت لي شعري، راه شفتوا الفيديو في تيك توك، صوبت لي شعري ولصقت لي دوك الضفار ديال 5 دراهم. ونهار بنت تشوف تيفي راه ما كنتش دايرة الضفار، راه الفيديو راه باقي، وحجباني راه غير كنطراسيهم باش ما يبانوش خاويين حقاش ما عنديش حجبان بزاف. وكنت دايرة شحال هادي ال microblading، الله يسهل على فاتحة مولات الصالون اللي كانت عيطت ليا ودرت، راه شاركت معاكم حتى الفيديو حتى هو كاين في اليوتيوب. مني تمحى ليا داك ال microblading كنت راسي حجباني باش ما يبانوش الخوياج، وباش ما اصلا ما نبانش وليداتي انا مكتئبه. ماشي بالضرورة خاصني نبان لك موسخه ومحشره ومجرتله وجلابيتي مقطعه عا باش تقولي هذه مسكينه، لا راه خاصني نتهلا في راسي. وخا نمشي للجوطيه نشري جلابه فهمتي، نمشي لدرب سلطان للجميعه بلاصة الجلالب، شي دريه باغا تبيع شي جلابه زوينة شي نشريها ونجي ونبان بيها ونلبس ونمشي نصاوب شعري. علاش باقا صغيرة وعندي وليداتي خاصهم يشوفوني زوينة ويشوفوا امهم نقية ويشوفوا ما فهمتكمش والله. هادشي هاد ال message كنوجهو لهادوك الناس اللي كيبقاو داوين في شوف تيفي وكيبقاو يقولوا اويلي تعاونوا مع الناس اللي عندهم، كتعاونوا مع اللي عندهم واللي ما عندهمش ما كتعاونوش معاهم. اش عندنا اختي؟ عندنا سترة الله، راه الناس عارفين اللي كيجيبوا النهار كيديه الليل. كناكلو كنشربو كناكل القوش وكنتسنى الموت، هادشي اللي كاين. شي حاجة اخرى الله يجيبها من عند سيدي ربي، هادشي اللي كاين. وثاني حاجة راه كترشوا عليا زعما شي ناس، شي انا كندوي على شي ناس ما كنعممش، عندي ناس زوينين، عندي خوتي عندي خواتاتي اللي كيكبروا بيا وباغيين يشوفوني واصله، وباغيين يشوفوني درت دويرتي، وباغيين يشوفوني كنتخلص مزيان وبزاف ديال الحوايج. كاينين شي اعداء النجاح، شي وحدين من جنابي. فهمتي؟ ما كيحملونيش، كيبغيو يطيحوا بيا وكيبقاو داويين وكيكتبوا، وانا جميع كومونتيرات كنقراهم، والحمد لله كاينين الناس بزاف كيبغيوني اكثر من هذوك اللي ما كيبغيونيش. ومني كنشوف كاينين الناس بزاف كيبغيوني اكثر من هذوك اللي ما كيبغيونيش، كنزيد نحط الفيديو، كنزيد نفرح وكنزيد ندير ما في جهدي وكنحط الفيديو، حقاش عارفه الناس كيبغيوني. في ضد العديان غنبقى ديما نحط فيديو وحتى نوصل، غنبقى ديما نحط الفيديو ونبقى ديما نهضر على القناة ديالي ونبقى ديما نصور، واي حاجة درتها نصورها حتى نشوف الاخر، حتى نوصل للاخر ال finale، نشوف شنو كاين. وما عرفت شنو مخبي ليا الله من هنا يكبروا وليداتي، من هنا لقدام، من هنا ما تعرفي، من هنا لغدا. راه الا بغى يعطيك الله يعطيك، ولا بغى يقلع لك سيدي ربي يقلع لك. الله اللي كيعطي والله اللي كيقلع. العبد راه السبب. انا مادام درت هاد القناة وكنخوي عليكم قلبي فيها وكنفرغ عليكم ودايراكم خوتي وحبابي، الا هو باغي التفاعل اخوتي، هادشي اللي كاين. وكنموت عليكم خوتي، اللي كيعايرني تا هو كنموت عليه، شرقت ليا. اللي كيبغيني تا انا كنموت عليه، واللي ما كيبغينيش تا هو كنموت عليه. واللي كيعايرني كنقول ليه الله يرحم لك الوالدين، واللي كيطيح مني كنقول ليه الله يهديك عليا. وهذا الشيء اللي كاين اخوتي، هذا الشيء اللي كاين. المهم حاولوا ما تبقاوش تكتبوا لي دوك كومونتيرات اللي خايبين اللي خلوني ندير فيديو ونبقى نهضر عليكم. الله يرحم لكم الوالدين. المهم خوتي ما نطولش عليكم باش تكون خفيفة على قلوبكم. عايشه مالك ديما معاكم، واللي كيموت عليها كتموت عليه، وانا عارفه عندي الناس زوينين كيبغيوني، كنموت عليكم. نهاركم مبروك اخوتي، تسناو الغدا ان شاء الله نلوح معكم فيديو اخر. بسلامه. Coucou البنات، فيديو جديد، نهار جديد، عايشه ملاك ديما معاكم وكنموت عليكم. كنشكركم على الكومونتيرات الزوينين اللي حطيت البارح الفيديو واللي قريتهم اليوم كاملين. كنشكركم خوتي داخل الوطن وخارج الوطن. عايشه ملاك ديما معاكم وكتموت عليكم بالفضل ديالكم نتوما وبالفضل دوك الكومونتيرات والهضره الزوينة اللي كنسمع منكم. كنعاود نوض ونحط فيديو ونقول فيه شنو كاين ونصرح بداك الشيء اللي كيعجبني واللي ما كيعجبنيش. بالنسبة لواحد ال commentaire قريتو اللي غتدخلوا غتقراوه نتوما كاملين وغتفهموا ديك السيدة شنو قالت. والحمد لله كاينين البنات اللي كيعرفوني وكيحسوا بيا وكيكبروا بيا، كنقول لهم كنموت عليكم والله يرحم لكم الوالدين والله يبعد عليكم شر الخلق اللي كيجاوبوها وكيردوا عليها. بالنسبة لواحد السيدة قالت لي انتي اللي تركبي في الطاكسي وانتي اللي تشري وانتي اللي تمشي للمرجان وانتي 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 الى اخره، وزايدها لينا بالولاد، بربعه الولاد. انا الولاد ماشي جبتهم معايا من دارنا في قفة ولا خرجت تقديتهم، عطاهم ليا سيدي ربي، وحنا كنحمد الله وكنشكرو بوليداتي وانا فرحانة بهم، الله يخليهم ليا. عاوتاني قلتي مشيت للمرجان شريت، الا مشيت للمرجان شريت واحد الحلوة لبنتي، حسنت لها الصغيرة اللي يلاه تزادت عندي وانا فرحانة بها، ما فيها حتى شي مشكل. الا تعاونت معايا واحد السيدة الله يكثر خيرها، عطاتني هذاك الشيء اللي قداش عليه، الله يرحم لها الوالدين. مشيت للمرجان خديت لبنتي هذيك الحلوة، احتفلت انا ووليداتي، فرحت مع وليداتي، حقاش هذيك حسنه ديال بنتي. جبت شوية البيض مسلوق، داكشي اللي قديت عليه راه شاركت معكم الفيديو. المهم ضحكت مع وليداتي. علاش؟ حقاش انا ما درت السبوع، ما درتش بزاف ديال الحوايج، حقاش ما عنديش، ما في استطاعتيش. هذاك النهار ديال الحسانه حاولت ندير اجواء مع وليداتي نضحكوا. نتي كتبتي لي هاد ال commentaire، جاوبوك الناس وتا انا جيت نجاوبك هنايا. كنقول لك اختي ديها في سوق راسك، نشري ما نشريش، نمشي في طاكسي نولد ربعه الولاد، انتي ماشي سوقك فيا. وانا دايرة هاد القناة باش نخدم على وليداتي، والحمد لله كاينين الناس اللي كيقولوا لي. ما تسوقيش لهضره البشر، هما اللي كيخليوني نوض نعاود نحط فيديو، واكيد ما غنتسوقش ليكم، غادي نخليكم على هواكم. عايروا، سبوا، هضروا، جبدوا الماضي، قولوا اي حاجه، صافي ما بقيتش غنتسوق ليكم. واخا نتوما كتدخلوني في اكتئاب وكنبقى ندوى مع راسي وبزاف ديال الحوايج، ممكن نوكل امري الله، حقاش انا غير واحد الدريه اللي ضايعة من صغري وانا ضايعه. دابا مني ولاو عندي 4 الوليدات، درت عائلة اللي ما عنديش العائلة، ودرت عائلة هي وليداتي، خاصكم تبعدوا مني. انا راه ما عندي حتى شي واحد، عندي غير هذوك الوليدات، الا ولدتهم فرحانة بيهم، ولا عطاهم ليا الله فرحانة بيهم. وهادشي اللي كاين اخوتي المغاربه، ما نطولش عليكم، بالاختصار باش نكون خفيفة على قلوبكم. انا هضرت في هذا الموضوع، جيت نعاود لكم واحد القصة اللي عشتها في الحبس وهي واقعية، وغنقول لدوك الناس اللي قالوا لي اش غنستافدوا منك كتعاودي لنا غير على الحبس المكاره هادي. كاينين الناس باغيين يستافدوا اختي، الا ما بغيتيش تستافدي كاينين الناس بغاو يستافدوا، باغيين يعرفوا كي دوزات عايشه حبسها، شنو وقع ليها، شنو شافت، شنو كاين. الا ما كنتيش باغا تعرفي اختي بلا ما تدخلي عندي، واش فهمتي؟ هادشي اللي كاين. وكما قلت لكم جيت نشارك معكم واحد القصة اللي هي عشه وسط الحبس، واقعية، ماشي ديالي انا، ديال واحد انسانه اللي هي جزائرية وتشدات عندنا في المغرب. هذيك الجزائرية كانت جاية كانت غادا من المغرب للجزائر بالحشيش. فين دايرة داك الحشيش؟ ما طيحش لكم على البال، صارطاه بحال البلوط، مسودي داكشي ومسروط. وصلات المطار، دازت في داك السكانير، مني هزو كيقول لها هزي ايدك بحال هكا، بدات كترعد، عرفوا كاينه شي حاجة. دوزوها في السكانير حتى كيبان لهم الحشيش في كرشها، هي وصاحبتها، هما جوج، هما ثلاثة ماشي جوج، هما ثلاثة. كيبان ليه الحشيش في كرشها، وقفوهم، قلبوا معاهم، داروا معاهم خدمة ديال البوليس راكم عارفين. المهم تقلبوا، ما عاد شنو وكلوهم، نسيت شنو قالت لي وكلوهم، شربوهم شي sirop باش بداو يلوحوا في داك الشيء. بالفعل بداو كيلوحوا في داك الشيء، حاشاكم شي كيلو اونص بحال هكاك الوحدة اللي صارتين. وحده بقاو لها شي 5 الحبات في كرشه، 5 البلوطاش مسودين، تفرقعوا لها في كرشه، فرقعوا لها في كرشه، داوها. مني جات العكاشه جات مريضه، داوها السبيطار، ولات فاتحة على المصران، ولات ناعسه في السبيطار. زعما شي معاناة عشتهم معاهم اللي بزاف. ولات ناعسه في السبيطار وناعسه بالمينوط، هي في السبيطار وما ينطق، وواقفين على الموظفة وحده كتبات معاها الليل. المهم ما علينا خوتي، جات وتشافات وريحات معنا في البيت، ريحات معنا في البيت. هي كتزار من شحال، فهمتي، من شهر لشهر. حنا كنتعاملوا معاها كتبقى فينا، وهادي حنا خاوه ما بيناتنا عداوة، فهمتي، كنتعاملوا معاها. واحد النهار مسكينه ما جاتش عندها ماما مده شهر ونص، تعاملنا مع، عطينا داكشي اللي قسم الله، كتاكل معانا كتشرب معانا. هادي اراك واحد النهار بقات شي 3 ايام الزيارة، عيطت لمها قلت لها الو واش غتجيو عندي ولا غتصيفطي ليا؟ ماما ما كانش عندها وكانت معصبة، وهي تقول لها سيري بعدي مني، نسيني، سيري موتي، انا ما عنديش منين نجيب لك. هذيك السيدة قطعات وهي تبرك وهي تبكي. نطنا عندها قلنا لها مالك فلانه تبكي تبكي تبكي، وانا اللي درتها راسي، وانا هادي وانا هادي وانا تنصبروا فيها. قلنا ما قالت لنا اش كاين واش كاين. راه عيطت لمي وما نكثرش عليها وما خليتش ليها الفلوس وهادي. راه اش قالت لي واش قالت لي واش قالت لي. قصدنا حنا قلنا لها شوفي ميمتك هذيك راه دابا معصبة وما عداش، والله يكون في العون. راه ماشي ديما غيجيو عندنا، مرة يجيو مرة ما يجيوش. راه ماشي حنا اللي مشدودين، راه هما اللي برا اللي مشدودين. كيفاش كيجمعوا الفلوس وكيجيو عندنا كنصبروا فيها، فهمتي؟ صافي بقينا نصبروا فيها نصبروا فيها نصبروا فيها، والو. خليناها بخاطرها، خليناها بخاطرها. تجمعنا حنا البنات، عيطنا لها نديرو كسكروط، ما بغاتش تاكل، بغاتش تاكل. بدينا على فلانه راه تجيبها في راسك، والو ما بغاتش تاكل. المهم دوزنا داك النهار بخير. راك وصل الليل، وصل الليل مشينا نعسو كل واحدة في بلاصة. انا ديما كل نهار غنجبد لكم قصة من هذوك القصات اللي عشت. المهم نضنا تشكينا كل واحدة في بلاصتها، تفضى وطفات الاناره. واحد السيدة بلا ما نسمي، واحد السيدة الله يذكرها بخير كانت عزيزه عليا، نعاسها خفيف، ما كتنعش، كتبقى فهمتي، كتبقى بحال كتبقى فايقه متشكيه، ما كتنعش، متشكيه في بلاصة. وحنا ناعسين، كلشي ناعس، انا ناعسه كلشي ناعس. واحد الدريه حسنا، المهم بلا ما نبدا نسمي، كلشي ناعس. حتى كنسمعوا الغوت، نط قافزه انايا، وديك الساعة حامله، نط قافزه. قلت لها مالكي؟ وهي تقول يا ويلي عايشه شوفي. جيت ندورها كنشوف، لقيت السيدة دايرة السوتيامات وقاجه راسها. ويلي اختي، قلت لها لا دنيا لا اخره. بديت كنغوت والدريات كيغوتو والدريات في ال quartier كيغوتو مالكم؟ قلت لهم هانتوما اش كاين واش كاين؟ قلت لها ويلي اختي انايا باغا نخرج عند وليداتي. قلت لها واش باغا تزيديني حبس في حبس؟ ويلي اختي لا على الشيطان. وهادي صافي ضربتها هذيك المراة اللي ما كتنعش، ضربتها بالتصرفيقه بالشوعه، وهي تطلق هذيك اللعيبة دوك السوتيامات. واحد اللحظة حنا بدينا كنغوتو على الموظفين، اختي فلانه اختي فلانه اختي فلانه، طلعوا كيجريو هذيك الساعة. مالكم؟ قلنا لها اختي حقاش الدريات اللي في ال quartier اش قالوا لنا؟ قالوا لنا خاصكم ديكلاريو بها، حقاش لا طرات لها شي حاجة نتوما اللي غتحملوا المسؤولية ديالها. وبالفعل حقاش لما ديكلاريناش في الادارة وما طلعناش الموظفين حنا اللي غنتحملوا المسؤولية. يقولك نتوما ملي كانت كدير داك الشيء علاش ما عيطتوش لنا، فين كنتو نتوما؟ هادي طلعوا كيجريو، ما عيطنا فلا اختي فلانه طلعت كتجري. مالكم؟ قلنا لها اختي راه اش كاين واش كاين واش كاين، راه كنا ناعسين، راه فلانه كانت فايقه وهي راه ما كتنعش الليل كامل. قلنا لها وهي راه ما كتنعش كتبقى فايقه. وطرا لها واحد المشكل اليوم، عيطت لما واش طرا واش طرا واش طرا، خلاتنا تنعسنا ودارت بحال هكا. قلنا لها حنا ما نبقاوش معاها في البيت، بقاش تخلعنا، هي عزيزه علينا الصراحة ولكن تخلعنا. قلنا لها ما نبقاوش معاها في البيت. قالت لنا حتى حنا قالت لنا الموظفة انا ما يمكنش ليا نخرج البيت كامل على قبل وحده، يا اما هي تحول، يا اما شوفوا واش غديروا، يا اما غدا نهبطوا على رئيسه المعقليه تشوف اش دير معاها. نقصنا حنا قلنا لها ما بغيناش تحول، حنا عزيزه علينا وما بغيناش تحول، بغيناها تبقى معانا، غير هي مش قاش تعاود هادشي وهادي وهادي، زعما تدوي مع الموظف. صافي وهي قيدتها في الديمومه، قالت لها الصباح نهبطك عند رئيسه المعقل. هبطاتها عند رئيسه المعقل، عرفوها داخله في اكتئاب. صافي من عاودنا لها دارت بحال هكاك، فهموا السيدة مالها وفهموها، حسوا بها فهمتي، وعرفوها داخله في اكتئاب. قلنا لهم هداك الشيء اللي كدير في البيت، السيدة ما كتنعش الليل كامل، كتبقى تفكر فهمتي، ما كدويش معانا، ما كتجتمعش معانا، حنا كنكونوا مجمعين كنضحكوا ولا هادي، هي كتكون في بلاصة ديما بوحدها فهمتي. لما دوينا معاها كي دايرة فين هادي بخير، ما كدويش. عاودنا داكشي للموظفه. صافي عرفوها داخله في اكتئاب، خرجوا لها الدواء، خرجوا لها الدواء ديال الاكتئاب، ولات كتاكلو كتبقى بخير normal. صافي، وهنا سالات القصة ديالنا. ولا بغيتو ن partager معكم شي حاجة اخرى قولوها ليا. غير تفكرت هاد السيدة هادي وعاودت لكم عليها، يعني فهمتي، بقات فيا بزاف والله. ونهاركم مبروك خوتي المغاربه. يعني قلت لكم شوفوا الحبس لاش كيوصل. الام تقهرات بالقفه، واخا يلاه بدات مع بنتها في هذاك ال motif، وبنتها اول motif، يعني عيات الام. مني واحد النهار ما جاتش عند بنتها، بنتها كعات ولات بغات تنتحر. يعني الحبس خايب، كيدمر الوالدين وكيدمر حتى المسجون، وكيوصلك لواحد الحالات اللي ما عمرك وصلتي ليها، وكيطيحك في واحد ال niveau اللي عمرك طحتي فيه. وكنقول لكم بعدوا من طريق الحبس، حقاش الحبس خايب بزاف، كيدمر، كيطيح الصحه، كيخرج عليك، كيشتت لك محالك، يمشي لك رزقك، ما كتبقاش عندك حتى القدوه، حتى العقلية اللي تفكري بيها وداكشي، كتولي تفكري واحد التفكير اللي هو تافه. وكنقول لكم بعدوا من الناس، اي حاجة اللي توصلكم للكوميساريه للحبس بعدوا منها، باش تحتفظوا على راسكم وتحتفظوا حتى على الوالدين ديالكم. ونهاركم مبروك. كنشكركم خوتي المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. عايشه مالك ديما معكم، بنت الشعب. كنحاول ما نغبرش عليكم، نلوح لكم الفيديوهات، كنشارك معكم اي حاجه. الناس اللي كتبغيني كنقول لها انا كنبغيك، والناس اللي ما كتبغينيش حتى هي كنقول لها كنبغيك. والله يطلق سراح جميع المسجونين يا ربي، يا ربي تحل البيبان اللي مسدودين في وجههم وتحنن قلوب عليهم كاع الناس، تحنن القلوب بعضياتها يكون القلب صافي الحمد لله. وكنموت عليكم خوتي، ونهاركم مبروك وبسلام عليكم. عايشه مالك ديما معكم وراكم في القلب.